السلام عليكم. اليوم غادي نديرو الحامض مصير ولا الحامض مخلل، كل واحد كيفاش كيسميه. اول حاجه غنحتاجو الحامض، غادي نديرو الكميه اللي كتناسبكم، شحال ما كتستعملوا. كاين اللي كيستعملوه بزاف، يقدروا يديروا من 2 كيلو حتى 3 كيلو، وكاين اللي ما كيستعملوش بزاف. انا خديت هاد الكميه اللي عندي، انا خديت هنايا 6 ديال الحامضات كيف ما كتشوفوا. كنضيفوا الحامض ديالنا بعض المنسمات. انا هنا استعملت الزعتر، تقدروا تستعملوا ازير ولا ورقه موسى ولا اي منسم. زائد درت هنا فصوص ديال الثوم، وكنضيفوا ليه الماء الكميه الكافيه حتى كيتغطى لينا الحامض ديالنا، ومن بعد غادي نسدوه. هاد الحامض كيوجد تقريبا اسبوع، ما بين اسبوع حتى 15 يوم تقريبا، كيكون واجد بحال الحامض مصير.